بالشتاء والصيف، حلوة ولا تسأل. مكتبي مكتبي يا حبيبي يا حبيبي، ريحتي لسه جوا هون ما راحت. حبيبي اشتقت لك انا يا عيني. منشفتي منشفتي منشورة مثل حطت ايدي مثل ما بكبها هيك. ورجيني ريحة صابوني عليه. ريتشو ريتشو يا حبيبي يا حبيبي. شعلت نار حرقتها مثل وجين وقت ببوس شو بيشعل شعل. يا هي هي بده يخسرني اللي ما في داعي يتدلل، من هلا يضبضب حاله ويضبضب كرشه، ومن قلبي يتفضل وبرا قلبي يتفضل. سينا كرشه وبرا ومن دمر غنيته، دمر حياته، دمر الوسط الفني، دمر طريقه الفني كله. يا حبيبي يا مكتبي هون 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 هون، انا بقعد هون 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 يا عيني. من هون يخرج الابداع. اشتقت له يا اخي، واحد بيته. اي والله والله واحد انت اعطيه قصر، اعطيه قصر بلا بيته رح ينبسط عليه اول يومين ثلاثة وهيك، وبعدين رح يقول لك لا بدي بيتي، بدي ارجع على بيتي انا، بدي يا عيني زرعاتي يا حبيباتي. يه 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 يه. ما اشتقت لدخلنا تقبرني. يطلع نام. بدك تطلعي تنامي؟ انا بعرف ست راسي. اعطيني وحده تنتين ثلاثة اربعة خمسة من هالمغنيسيوم، خليهم يشطحوني نومه لثلاثة، خليني انام نومه اهل الكهف. لا يا عمري. هذا المغنيسيوم بس يكون الواحد هيك كل فترة مثلا بياخذ منه حبه، بينام، بيريح الاعصاب، بيريح والله بتفيقهم هيك بروق يعني. عن جد ايه هيك هدوء لا اعصاب. بالاخص لا لا انا بالجيم انا وقت تكون معضل مزبوط وكذا يعني بيرخي العضل. انا بالنسبة لي لوجع كتافي والرقبة بس اخذه بقوم مرتاحة عن جد. بس يكون في عندكم ستريسات قصص إيه، عضل عنا رجع على الجيم وعلى التعضيل. بدنا هلا بدنا نعضل عن جديد. معكرونه يا حماتي، انا تطبخي لي معكرونه، انا تطبخي لي معكرونه يا حماتي اللي انت حياتي. سوف لا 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 بدي اجيب الطبخة وبنام. طالع طالع بالطيارة 3 ساعات، وطي صوتك وطي صوتك. متغرب عن بيتي 10 ايام من شان اجي الاقي حماتي. انا عم تطبختي لي معكرونه، معكرونه. انا tomorrow today، صرنا ب tomorrow يعني، صرنا today today. ها يا حماتي. انا وهونيك عم تعمل لنا فخاد وبتعمل لهم معه كل يوم طبخه وكل يوم، وعمي راكب السيارة وبيروح بيجيب هالطبخه وبيجي، وانا وقت اللي كنت هون اخ الشقيقة اشوف طارق ليكون انا اللي جايب لك الشقيقة. ها ليكون انا اللي جايب لك الشقيقة، بس قولي لي يعني. بسيط. طلعوا قال بدي طبخه معكرونه، بتعرفني اليوم جاي مثل المرضعة، جاي مثل المرضعة نازل من الطيارة. الاولاد وهذا الولد الكبير ايه ما شيء ما حدا برد عليه. يعني طبخيه طبخه ما طبخ. خلص بكره. ما today، ما في بكره، today today. والله فتحت يا فيديو يا داني. داني اليمين ولا داني اليسار؟ انت انا هي منهم. عايشة. بطلع معي هذا داني، داني اليمين ولا اليسار؟ الله بكره بجيني انفي. okay بكره فتحت والله، فتحنا تصوير من قلب الطيارة، شاركناكم من مطار، من مطار لبنان، من مطار بيروت لمطار دبي الى المنزل. هلا الاولاد نايمين. إيه والله ما وصلنا 5:30. اما شو نومه؟ بس احلى شيء احمد، هي اجت ننوش لجنبه قام فتح عيونه هيك هو بنوم وعمل لها هيك. يا عمري هي والله عمل لها هيك، حط ايده هيك ونام كفى نومته. انا بحلم ولا بعلم؟ انه اجوا هدول ولا لسه ما اجوا لسه ما اجوا. رجع كفى نومته، فما كان لنا قلب نفيقهم عن جد والله العظيم. ايه وصلنا 5:30 على البيت، هلا 6:30. ردة فعل حماتي وعمي وكل شيء، بس واستقبلونا وهالحركات، وحماتي طبخه معكرونه الله يعطيها العافية. يعني بتعرفوا جاي سفر وكذا 10 تقريبا شيء 10 ساعات. خلص ساعات لك بكره بطبخ لك بدك اياها سنة. 10 ساعات يعتبر السفر، 10 ساعات، اخذ 3 ساعات قبل موعد الطيارة، قبل ما تقلع الطيارة بدك تكون بالمطار قبل 3 ساعات، والطيران تقريبا 3 ساعات ونص، 3 ساعات ونص يا 4 تقريبا. ايه. تأخرت الطيارة لأقلعت نص ساعة كالعادة بتصير حسب ما عرفتوا. يعني هون في شيء 10 ساعات. شفتوا جلطة كان ينزلنا. ايوه شفتوه انجلط الزلمة، زلزال، تسونامي، قصف، ايش بدكم؟ انا ما عاد اتحرك من بيتي، شبر شبر يا لطيف. العمى هي بدون غراب، ليكون في غراب من اللي بالي بالكم هو السبب. ممكن والله كل شيء جايز، مو شرط يكون الغراب هذا اللي بيطير فوق راسك. في في غراب على هيئة بني ادم. ف okay صورنا، هلا بدنا نطلع ننام، صورنا لكم فيديو على يوتيوب كل شيء. هلا رح نطلع ننام ورح نفيق الصبح يشوفونا الاولاد وناخذ رد الصبح. هلا الصبح رح نفيق العصر، كفي المغرب، العشاء. انا ميت نعس وقدناتي عم يوجعوني. ضغط الطيارة. ضغط الطيارة. عادي عادي. والله بدي اخذ حبتين، ما بصير ناخذ حبتين مو؟ لا ما بصير. لا لا ما بدك، ما بدك مغنيسيوم، مرتخي لحالك انت، ما بدك. بدي هيك اكون مرتاحة. الأضوية كهرباء صديقي. طفي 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 ست راسي هون فواتير هون مثل الفندق بترك الأضوية شغالين. طفي طفي ست راسي طفي. يلا good night يا حلوين. تصبحون على خير. good night يا اكابر. نراكم غدا بفعاليات ريتشو وننوش السابقة في دبي. انا حطيت ريتشو وننوش في دبي. انا رجعنا لازم تغير يا حبيبتي، لازم. يلا good night. good night.